L'équipe، السلام عليكم، مرحبا بكم في la vidéo تاع اليوم. فيديو عندكم بزاف نتوما تسناو فيها. وليت même كي نكون نمشي برا نتلاقى مع الناس اللي يتبعوني في تيك توك par exemple، يقول لي يا خو وقتاش دير لنا الفيديو اللي هضرت لنا عليها. اليوم فيديو تاع تيك توك، فيديو فيها ساعة ونص، معناتها بلا ما نوصيك ماشي فيديو اللي حتشوفها في تليفون تكون كسل فراشك وتشوفها. هذه فيديو لازم لها تكون في بيرو، مشعل ال PC، مستالي logiciel. تحب تشوفها في تليفونك وتخدم بال PC، ولا تشوفها بال PC ومن بعد تعاود تخدم مورايا، كيما يساعدك الحال. المهم فيديو معمره بالمعلومات خويا العزيز. عندك 90 دقيقة تتعلم فيها logiciel CapCut، اللي هو logiciel فيه كاع واش تسحق، كاع واش تسحق تلقاه في logiciel واحد. الناس تخدم CapCut application تاع تليفون بزاف مليحة، بصح اليوم حنروحوا ال logiciel تاع CapCut. حاجة المليحه اللي فيه انه logiciel باطل، فيه كلش، ولابسه troisième حتعلموا معايا ان شاء الله في هاد la vidéo. سما خويا العزيز روح جيبها في البيرو تاعك، PC، تليفون، ورقة و stylo، parce que نعطيك معلومات لازم تسجلهم. ونبداو الفيديو، ما نطولش عليكم. واللي حاب يتبعني في انستغرام وتيك توك، هم ليك ال compte تاعي، abonner. واذا عندك question ولا تقدر تبعثها لي تماك. بسم الله الرحمن الرحيم. خاوتي كما راكم تشوفوا رانا داخل logiciel CapCut. donc الناس اللي كانوا يخدموا ب CapCut في تليفونات مع des applications، الحاجة الاولى حتروماركيو بلي ما يشبهلوش l'interface تاع تليفون، l'interface تاع PC ما تشابهش. سما تقدر نقول لك بلي انسى العفايس اللي كنت ديرهم في ال PC و concentrer معايا، مدلي 100% les capacités تاعك وال concentration تاعك. دير التليفون تاعك silencieux، ارميه mode، طفي les données، طفي الويفي كدا. اذا تقدر دير mode avion دير mode avion. concentrer معايا ساعة حتى لساعة ونص، donc ça dépend شحال تجي فيها هاد la vidéo. نضمن لك باذن الله تولي تميتريزي ال montage à la perfection غير ب CapCut. واليوم حتشوفوا بلي هاد logiciel حيخلعنا خاوتي. انايا جاي une base تاع Adobe Premiere Pro، After Effects، خدمت ب Final Cut، خدمت ب DaVinci Resolve، جزت على كاع les logiciels تاع ال montage vidéo. بصح هاد logiciel vraiment خاوتي شغل فاجأني، ما نكذبش عليكم، parce que يدير عفايس اللي حنا كنا نديروهم avec des logiciels كيما After Effects ياخذوا لنا بزاف وقت. بصح هذا حتشوفوا بلي تمتم حنلحقوا résultat تاعنا، وب résultat بزاف شباب، شغل une finition بزاف شابه. خاوتي قبل ما نبدا نعلم لكم خاوتي، نهضر لكم واحد الهضرة وخذوها من خوكم، و c'est un partage d'expérience. خاوتي واش حتعلموا قبل ما تبدا تتعلم، انوي نيه انك تتعلم حاجة تستعملها في الخير، تستعملها في الخير وتدخل بها دراهم حلاليين. سما قبل ما تتعلم من عندي انا شغل باش نبرأ ذمتي قدام ربي سبحانه، يا خويا اذا حتعلم هذا ال montage vidéo باش تخدم به les clips تاع الغنى، ولا تخدم به العراس، ولا دير به des vidéos ما يرضاش عليهم ربي سبحانه، يا خويا خرج من هذا الفيديو، ما نسحقك تشوفها، ما تتعلم من عندي ما والو. سما انا ماذا بيا تتعلم من عندي عفسه تنفع بها روحك، تنفع بها المجتمع، وتسترزق بها، تدخل بها دراهم ويكونوا حلاليين ان شاء الله. هذه هي خاوتي. donc كيما نحب الخير ليا نحب لكم الخير ليكم، ما نطولوش الهضرة، غادي نتكلوا على ربي سبحانه. donc كي نفتحوا logiciel pour la première fois حتلقاوه مقسم على 4 جهات ولا نسموهم 5. وشنو هاد الخمس جهات؟ عندي الاولانية هذه هنايا، هاد ال côté الصغير اللي كتشوفوا فيه هنايا، deuxième هذه اللي هنايا، troisième هذه اللي هنا، quatrième هذه، وال cinquième هذه اللي هنايا. donc حنايا نشوفوهم بالوحدة، كل وحده واش دير، كل وحده واش حنديرو بها. حنا العفسة الاولانية اللي حنديروها ولازم تعلموها elle est importante، اللي هي modifier واش كاين هنايا. هذه اللي كتشوفوها لهنا خاوتي واسمها la séquence، ولا نسموها le moule، كيفاش راك حاب la vidéo تاعك تكون. donc هنايا يمد لك par défaut، شغل ال logiciel هو يبروبوزيك حاجة، ولا يمد لك الخدمة الخانيه اللي درتها. donc انا ال projet الخاني اللي خدمته هاوليك 1 sur 1، كنت نخدم فيديو الفيسبوك UGC تاع فيسبوك نخدموها 1 sur 1 تجي carrée. donc حنايا نكليكيو لهنا على modifier ونبداو نخدمو حاجة personnalisée. donc نكليكي هنايا تنفتح لي هاد la fenêtre، قالت لي détail. الحاجة الاولى قالت لي واش راك حاب تسمي ال projet تاعك. حنايا اليوم حنتعلمو نخدمو فيديو، donc نديرو par exemple نسموها test 1. نتايا تسمي هنايا ال projet تاعك، donc ça dépend ال projet تاعك وشنو هو. واش قال لك؟ قال لك وينك حاب تسيفيها. donc هنايا تلقاه قال لك او يسيرفي لك في ال PC movie، ومن بعد تلقى CapCut folder تاع CapCut، صح. تقدر تموديفي هادية. والعفسه ال deuxième هنا واش قال لك؟ قال لك la matière اللي تامبورتي فيها، هاي لك imported media. قال لك est-ce que نكري عليها une copie media to project، معناتها يكري une copie داخل ال projet تاعك، ولا stay in original location. حاب يقول تقعد في البلاصة تاعها ال original ولا مكوبيها في ال PC تاعك، ويخدم لك بال système تاع ال link تاع les liens. معناتها كي تكون مكوشي هادية. تخدم très à l'aise، PC تاعك يكون خفيف، logiciel يكون خفيف. بصح كاين واحد الشرط، انك jamais تموديفي البلاصة تاع les médias تاعك، سما تاع la matière، les vidéos، les photos وال son، ال audio et cetera، و jamais تبدل لهم اسهم و jamais تسوبريميهم. ولو كانت تكوشي هادي copy media to project، خلاص يولوا داخل ال projet، معناتها même لو كان تسوبريميهم ال PC تاعك راهم كاينين داخل ال projet. بصح هنايا ال projet تاعك حيولي معمر بزاف ب la matière ويتقال لك، سما حنا on préfère نخدموا بهادي. هنا قال لك aspect ratio. هنايا aspect ratio هو الطول بالنسبة للعرض. par exemple هنا 1:1، معناتها تجي carrée. لو كان تجي لهنا حتلقى بزاف les aspect ratio واجدين، كيما هذه 16/9، كاع نعرفوها كي نخدمو vidéo destinée les écrans plasma ولا par exemple destinée ليوتيوب. 4/3، les écrans تاع بكري هادوك. هذه écran cinéma، يجي شوية طويل على écran normal. كاين les aspect ratio داروهم هكذاك برك، وكاين اللي باينين كيما هادوما. عندنا par exemple 9/16 اللي هي تخدم بها les reels و les vidéos تاع انستغرام، تيك توك ولا les shorts. donc هادو هما واش معناتها aspect ratio. حنا نقولوا دير لنا 16/9، 16/9 اللي هي انا حابين par exemple نخدموا اليوتيوب. ومن بعد هنا يدير لك résolution، عندك soit adapted، معناتها واش تجيب له فيديو يادابتي عليها la résolution تاعك، ولا نقول له custom. donc حنايا par exemple في الحالة تاعنا انا حابين نخدمو vidéo full HD، ومن بعد peu importe واش نجيب له la matière، نقدر نجيب له فيديوهات full HD، نقدر نجيب له 4K ونصغرهم. سما واش نجي ندير لهنا؟ نقول له custom، ونجي لهنايا نقول له full HD اللي هي 1920 1080. قادر انت تخدم HD، تقول له 1280 على 720 وهي رايحه. frame rate اللي هي nombre d'images par seconde، ولا نعيطوا لها frame per second اللي هي FPS. حنايا pour avoir un rendu cinématique، rendu réel، نديروها 24 images par seconde. donc هنايا color space، حنايا فيلمينا en Rec 709، نقولوا له Rec 709 باش تجينا سوا سوا كيما فيلمينا. موراها نروحوا لهنا وين مكتوب performance. قال لك اذا حاب تخدم بال proxy. ال proxy هذا خاوتي، الناس اللي ما يعرفوش ال proxy، نهار تكون عندك vidéo résolution تاعها طالعه، par exemple 4K ولا 6K، واك شايف بلي PC تاعك ما يقدرش يحمل هذيك la résolution، واش دير نتايا؟ تقول له خدم لي ب les proxy، يكريي لك des fichiers اللي يكونوا هذاك ال 4K par exemple يكونفرتيه لك، يخدم لك fichier HD ولا SD، يخدم به المونتاج تاعو، يسمى ال PC يكون fluide، ومن بعد في ال moment تاع l'exportation يعاود يرجعها 4K ويخدم بها. حنا ال PC تاعنا يقدر يحمل 4K، معناتها ما كان له نديرو ال proxy ونقول له save. معناتها هكذا رانا وجدنا la séquence تاعنا، كيما راكم تشوفوا جاو فيها كاع les informations واسمها name test 1 et cetera. صح، دوكا باش نبداو نخدمو لازم واش نديرو؟ نامبورتيو la matière. donc انت تجي لهنايا ال côté الاولاني كاع، وهنايا حتلقاو هادوما. لازم تروح لهنا وين مكتوب import، هاي ليك. ومن بعد نجو نشوفو واش كتب لنا هنايا. هنا كتب لنا device، معناتها يقول لك امبورتي من ال PC تاعك، هذه حاجة الاولانيه. ولا قال لك AI generated، معناتها تكتب له كاش phrase هكذا، تقول له par exemple اعطيني طوموبيل تمشي هكا في autoroute، يعطيها لك ب l'intelligence artificielle. هاي لك، نوريكم ندير لها test. voilà، نقولو زعما red car in street، زعما خاوتي باش نديرو test برك. generated، يخدم لك عفسه هكذايا، تاخد شوية وقت حسب la connexion كذا تعرفوا. هنا العفسة اللي روماركيتها، يبروبوزينا généralement des photos ماشي des vidéos. donc je sais pas est-ce que نقدرو نشوفو est-ce que تمد لك فيديو هادي ولا لا. لا، اللي تيستاها déjà vidéo يقول لنا. شنو نكتبو له هنايا؟ فيديو. Pour le moment يمدنا تصاور برك خاوتي كما كنتو تشوفوا، فيديو ما كاش واقيلا مازال ما داروهاش في هاد الخدمة. لا علينا حنايا voilà style anim ولا generate steps. لا علينا صح، هذه هي العفسة الاولى. Deuxième قال لك stock material، تكليك لهنايا يعطيك des vidéos ولا des photos كدا داخل اللي كاينين داخل logiciel. ها اللي كما كنتو تشوفوا تاع البحر، تاع الناس تجري، تاع les feux d'artifice، بزاف صوالح هكذا قادر تلقى عفسه تسحقها هنايا. هنايا اللوغو تاع ال CapCut عليك brand asset، تسمى اللوغو تاع ال CapCut donc حبيتي تيليزيه هاليك عطاولك الابيض، عطاولك fond noir fond blanc en PNG. صح حنا نعاودو نولو لل device، نروحو هنا نكتب import، واش كتب لك هنايا بلي تقدر تامبورتي vidéo audio و image. حنا نكليكيو على import. Donc هنايا كي تامبورتي عندك deux façons كش تامبورتي، soit par exemple تكليكي لهنايا، par exemple انا حنامبورتي لكم هاد ال dossier ونكليكي على كملت importer، تامبورتا ال dossier complètement، ولا ندير عليه double clic نفتح ال dossier تاعي ونامبورتي حاجة وحده، زعما هادي برك ندير import تامبورتا وحدها. ولو كان نكون حاب نامبورتي plusieurs photos ولا plusieurs vidéos بصح ماشي كاع ال dossier، نكليكي في هادي نعبس contrôle ونزيد نكليكي في هادي، نكليكي في هادي، نكليكي في هادي، نخير شكون راني حاب نامبورتيهم ونامبورتيهم. حنا في الحالة تاعنا راني حاب نجيب ال dossier complet، donc نكليكي عليه من برا هنايا ونكليكي على importer، ياخذ شوية وقت على حسب la taille تاع ال dossier، mais généralement بزاف rapide كي نكومباريوه par exemple مع l'importation داخل Premiere Pro. هادي العفسة الاولى اللي روماركيناها. صح دوكا هاوليك ال dossier تاعي، واش ندير انايا؟ تقدر تعاود تعبز على plus باش تامبورتي dossier واحد اخر، ولا تعبز على importer، ولا دير عليه double clic يتنفتح لك ال dossier تاعك. Donc راه هنا رانا داخل ال dossier، donc داخل ال dossier راكم تشوفوا بلي كاين des vidéos هنايا، هاليك كي نهبط هكذايا تشوف بلي كاع واش كاين داخل ال dossier تاعنا. هاليك نكملو نهضروا على هاد la partie. Donc هنايا c'est l'affichage grid، معناتها يافيشيهم لك هكذا، كي تكليك على liste يافيشيهم لك هكذا ليسته وحده تحت وحده. صح زيد هنايا عندي sort، كيفاش يرتبهم لك على حساب اللي تفيلمات الاولى حتى اللي تفيلمات الاخرى، ولا على حسب الاسم، ولا هادي كيفاش يتريهم لك. وهنايا واش راك حاب يمد لك، est-ce que كلش ولا les vidéos بك ولا ال audio بك ولا les images بك. Donc par exemple ال dossier تاعي على بالي بلي انا مخلط فيه les photos les vidéos، donc كي نقولوا عطي les images هاليك هنا مد لي غير les images، هاليك تشوفوا بلي نقص ال dossier. كي نقول له عطي لي غير les vidéos هاليك مد لي غير les vidéos. حتروماركيو شغل بالعين مجرده بلي هاليك الفيديو هنا مكتوب هنا وقت وجاية مستطيله وفيها شغل deux bandes cinématiques من فوق كحلة باش تعقلها بلي vidéo، وال photo هاي لك جاية شغل presque carrée وما فيهاش الوقت، وفيها هنايا les bandes noires هادو جايين على ال côté. وهنايا تلقى l'extension تاع la photo point JPG، و l'extension تاع la vidéo هاي لك تلقاوها soit MP4 ولا AVI ولا MOV ولا ça dépend الاخر l'appareil تاعك واش تمد لك extension. صح donc حنا pour le moment واش رانا نشوفو لهنايا ماشي المونتاج تاعنا، هذا c'est l'affichage كي تحب تشوف les vidéos تاعك. Donc روماركيو soit نمشي يدي بك هكذايا، راك تشوفوا هاد ال trait الاصفر نسموها la tête de lecteur، كي يكون يمشي هكذا تقدر تشوف la vidéo هاي لك n'importe vidéo نجوز عليها هكا نقرا هاي لك، ولا نكليكي على الفيديو هكذا voilà وندير نعبز espace اللي هي play واني نشوف الفيديو، نعاود نعبز espace تعاود دير لي pause، نعاود نعبز espace دير لي play وهي رايحة. سما باش نقرا الفيديو ولا ندير لها pause il suffit ندير espace، بصح غير نحي يدي هكا تروح لي la vidéo منا، parce que pour le moment انا نفيزيونيو بك، انا نشوفو بك واش عندنا les vidéos. صح تروماركيو حاجة بلي كي نشوف فيديو هنايا هدايا l'indicateur تاع ال son ماهوش يطلع، راهو شغل gris، normalement هو يكون خضر ومن بعد صفر ومن بعد احمر، ماهوش يطلع. علاش؟ Parce que هاد les vidéos ما فيهمش son. لو كان تجي فيديو فيها son حتشوف بلي هنايا كيكونوا عندنا des pics، معناتها ال son تاع la vidéo شحال راهو زايد وشحال يكون ناقص. هنايا تعطي لك la vidéo شحال فيها الوقت 20 secondes، وهنا la tête de lecteur وهنا لاحقة. هاي هادي هي play و pause. هادي هي كي تحب تزومي par exemple في la vidéo باش تفيريفي ال focus ولا تفيريفي شي حاجة. Voilà هنايا. باش تكبرها تشوفها هكا en plein écran. وهذه custom راهي طافية parce que pour le moment ما نقدروش نموديفيو la vidéo originale. هذه تعاود تشعل لنا كي خلاص نبداو نخدمو هنا في la timeline. هذه نسموها la timeline خاوتي، شفاو عليها. كي نبداو نخدمو فيها لتماك تقدر تعاود تموديفي la résolution اللي هي هذه. باش نبداو المونتاج تاعنا خاوتي، لازم واش دير؟ لازم تهبط وحده من هاد les vidéos ولا الاولانية اللي حاب تحطها. هاو قال لك هنا drag material here and start to create، ما هبط les vidéos تاعك هنا وبدا تخدم. زعما par exemple انايا نقولو نفيريفي، صبر تشوف، نشوفو كاش. bon، هادو زوج الاولانيين كانوا log، ما نهضروش عليهم. زعما نقولو، صبر تشوف، نجيبو هادي الاولانيه. دوك باش تجيبها عندك كيف كيف plusieurs façons. الاولانية تحكمها منا، تجليسيها لهنا وهي هبطت لك لهنا. دوك هنا حتروماركي بلي جانا ال plan travail تاعنا هكذا وجاتنا custom هذه. en cas حبينا نموديفيو la résolution تاع ال projet تاعنا، كي دير play دوكا هاي ليك هاي تمشي la tête de lecteur لهنا وراك تشوف la vidéo تتحرك، صح. donc هذه la façon الاولى كيفاش نامبورتيو حنا. par exemple دوكا نبداو الفيديو تاعنا. العفسة الاولانية حنحكيو عليها اللي هي ال cut. ال cut شنو هو؟ التقطيع. حنا لازم نتعلموا كيفاش نقطعوا les vidéos ونلصقوا، اللي هي l'assemblage. العفسة الاولانية حنبداو بها la partie تاع la formation تاعنا تاع CapCut، كيفاش نديروا assemblage. assemblage هي تقطع وتلصق les vidéos باش تكون vidéo finale اللي تكون طويلة par exemple. donc حنا زعما نجو نشوفوا les différentes façons كيفاش تقطعوا. نشوفوا هذا الفيديو، زعما روماركي مع الاول الدرون كان حابس، donc la partie الاولانية هذه كاع ما عجبتنيش. donc منا نبدا الفيديو تاعي. donc انا حاب نقطع هنا وهذه ما نسحقاش نرميها. donc la façon الاولى كيفاش نقطع، واش ندير خاوتي؟ نجي لهنايا، هنا عندي outil de sélection اللي raccourci تاعو A. donc هنا خاوتي ديروا pause خفيفه، روحوا جيبوا ورقة ستيلو. هنا حنكتبوا les raccourcis كاع اللي عندنا. سما كل ما نقول لكم raccourci intéressant اكتبوه de côté باش تغارديوه باش تخدموا به. donc هنا la première partie تاع الفيديو تاعنا حنشوفوا les différentes façons كيفاش نديروا le cut. le cut قلت لكم خاوتي معناتها التقطيع. donc la première partie اللي هي assemblage، كيفاش نقطعوا ونلصقوا les vidéos تاعنا باش يولي عندنا vidéo complète de A à Z. donc حنايا في هاد la première partie حنشوفوا les différentes façons et les différents raccourcis باش نديروا ال cut. donc هنا خاوتي نسحق منكم كاع كل واحد فيكم يجيب ورقة وستيلو يحطها على ال côté تاعو يكتب فيها raccourci clavier CapCut. هذه الورقة حتسحقوها بزاف، donc خدموها مليحه، حتقعد لكم. donc انا نجي لهنا ندير play، راني نشوف la vidéo تاعي، تشوفوا la tête de lecteur راهو يمشي، voilà، حتى هنا. شوف حتى لهنا باش بدا يتحرك الدرون وبدا يدير لي un mouvement de gauche à droite اللي نسموه mouvement panoramique ولا نعيطولو ال pan. donc حنا ال début هذا ما عجبنيش خاوتي. شوفوا ال début شغل الدرون كان حابس، donc انا راني حاب نقطعو. la première façon كيفاش نديرو le cut en utilisant واحد l'outil واسمو هنا split. هاوليك split ولا l'outil cutter في des logiciels واحد اخرين. donc ال raccourci تاعو هي la lettre B، اشفاو خاوتي، و B باش نيتيليزي l'outil split و A باش نعاود نولي l'outil de sélection. donc انايا par exemple نجي لهنايا، hop، حبيت نقطعها لهنا، نعبز B، روماركيو بلي في le bout تاع la souris تاعي ولات la lame هذيك. نجي لهنا نكليكي هنا، حتشوفوا روماركيو بلي الاسم ولا مكتوب deux fois هنا وهنا، حب يقولوا ولاو deux vidéos séparées. نعاود نعبز A، يعني نعاود نولي l'outil de sélection. donc هكذا عندي هاد الفيديو، عندي هاد الفيديو. انت تخير هادي ما عجبتناش حبينا نسوبريميوها، donc soit نكليكي لهنا ونكليكي على la corbeille هاي هادي هايلك او كاتب لي delete معناتها تفاصا، ولا او كاتب entre parenthèses raccourci تاعها اللي هي ال bouton effacer تاع ال texte كيف كيف تفاصيلي. ولا troisième façon كيش نفاسي، ونكليكيو ب la droite ونجو لهنا ونقول له effacer، هاي ليك وهي تفاصات لي هادي. donc هادي هي la première façon كيفاش نقطعو خاوتي، la première façon كيفاش نديرو le cut. la deuxième خاوتي نكملو. par exemple حنا هاي ليك la vidéo جات طويلة بزاف، انا راني حاب نحبسها. par exemple شوف عندنا le timing هنا خاوتي، نقولو زعما نديرو فيها 5 secondes. هاي ليك 1 2 3 4 et 5، راهي 5:06. هادو ما خاوتي لازم تعرفوا واش معناتها. هنا عندنا le temps، le temps كشاو مقسم، عندنا سوايع، دقائق، ثواني، وهادوما les frames، nombre d'images par seconde. donc هنا عندي 6 images par seconde. donc انايا باش نقص نستعمل les flèches تاع ال clavier تاعي تاع la droite و la gauche. donc انايا باش نعاود نولي للور نستعمل la flèche لي تاع la gauche. شوفوا هنا خاوتي 4 3 2 0، هكذا راني سوا سوا 5 secondes. راني حاب نقطع هنايا. بصح نستعمل façon واحدة اخرى كيفاش نديرو le cut. Donc انا واش حنستعمل؟ نستعمل هادي يا خاوتي، هادي هاي ليك split، contrôle زيد لها B، معناتها تعبز contrôle B، واش يصرا؟ Logiciel يقطع لك سوا سوا وين راهي la tête de lecteur. Donc soit نستعملو contrôle plus B ولا tout simplement نكليكيو لهنايا وين كانت la tête de lecteur هي تقطعت. روماركيو بلي هاي ليك هاي تسيبارات لنا en deux morceaux. هنا تروماركيو بلي c'est plus rapide على l'option الاولى، بصح الاولى نسحقوها و deuxième نسحقوها، كل وحده وقتاش نستعملوها. ومن بعد هاد la partie خاوتي ما نسحقهاش، نكليكي عليها ونعبز ال bouton effacer، وراهي تفاصات لي la deuxième partie اللي ما نسحقوهاش. صح، donc كي نعاودو نشوفو وين رانا لاحقين، voilà هاذيك شويه يبدا المونتاج تاعنا، عندي un petit mouvement، voilà c'est bon. دوكا نروحو نجيبو فيديو واحد اخرى. Donc هاي ليك نمشي la souris عليها باش نشوفها، voilà. Donc هادي درون او يروح vers l'avant، donc مليحه، نديرو وحده pan وحده vers l'avant. هاد ال mouvement خاوتي نسموه move in. Move in معناتها يمشي vers l'avant، كاميرا تمشي vers l'avant ولا الكاميرا مان يمشي vers l'avant ولا درون يمشي vers l'avant. وكاين move out يعاود يولي للور. صح، نجو نشوفوها، voilà كيف كيف درون كان حابس مع الاول، هاد la partie حنحيها، hop هنا كان يمشي، بصح مانيش حاب يلحق حتى هاوليك l'hôtel خاوتي اللي ماهوش يشوف فيه، حنا رايحين لهنايا، مانيش حابو يلحق لتما، كان يحب parce que مازال ماذا بيا نزيد نتوشي شوية البحر، donc نحبسها لهنايا. هنا حنستعملو façon اخرى كيفاش نقطعو اللي هي هاد les deux raccourcis. Donc هادي هي delete left و delete right، raccourci تاعها Q و W. هادي كيفاش دير لك خاوتي؟ هادي هي دير لك plusieurs manipulations في manipulation وحده. Par exemple دوك انا راني حاب الفيديو تاعي نحبس هنا، هاد la partie نقطعها. حنا normalement قلنا يا اخي نجو لهنا split نقطع، نعاود نولي لهنا outil sélection، نسيليكسيوني هاد ال morceau ونفاصيه. بصح لو كان تستعمل هادي يا خاوتي اللي هي Q و W، شوفوا خاوتي كيفاش تصرا. شوفوا نعاود نولي للور، باش تعاود تولي للور تجي لهنايا edit وتقول له undo، هاي ليك يعاود يرجع لك ال morceau هذاك اللي قطع. نزيد نديرها une deuxième fois باش يعاود يلصقو. Voilà، وال raccourci تاعها خاوتي contrôle Z، كتبوها في الورقة تاع les raccourcis تاعكم. دوك هنا la tête de lecteur تاعي نحطها هنايا ونعبز هادي يا خاوتي اللي هي ال raccourci تاعها W. واش يصرا خاوتي؟ نعبز هادي اللي هي raccourci تاعها W، واش يصرا؟ تتقطع هنا وتفاصيلي واش كاين على la droite. Donc روماركيو نعبز W برك، نجي انا لهنايا نحط la tête de lecteur تاعي وين راني حاب نقطع ونعبز على W، تروماركيو بلي directement يتقطع وين كانت la tête de lecteur ويتسوبريما كاع واش كاين على la droite تاعها. نعاود ندير la même manipulation هاد الخطرة، mais نديرها شغل vers la gauche، تسمى نحط la tête de lecteur تاعي هنا نعبز Q، voilà ولا نحط la tête de lecteur تاعي par exemple هنا نعبز Q ولا نعبز لهنايا، voilà وراهي تقطعت واش كاين على la droite تاعها. Donc هاي لي كي نعاودو نشوفو المونتاج تاعنا من ال début وارواح. Donc هاي ليك راهو يمشي en mouvement panoramique ومن بعد عندي un mouvement move in. صح، par exemple ال plan هذا deuxième تاع move in راهو بزاف ثقيل فيه درون وشغل ما جانيش فيه 5 secondes، جاني فيه 7 et demi كيما كنتو تشوفوا لهنا 8 secondes. راني حاب نجريه. Donc باش تجريه خاوتي بزاف سهلة، تكليك على la vidéo تاعك تطلع لهنا، هذه نسموها la fenêtre des options par exemple باش نشفاو عليها. ونماركيو عندنا مع الاول فيديو نعاودو نولو ليها. دوك حنا نروحو لل speed. Donc هنا speed، donc soit عندك deux façons كيش تموديفي، soit تموديفي la vitesse ولا la durée. حنايا la vitesse تسمى دير fois deux fois trois fois deux et demi et cetera، la durée تتحكم في الوقت. حنا في هذه الحالة على بالنا بلي الوقت شحال انا حابينو، انا حابينو 5 secondes. Donc نجي لهنا هاي ليك نقول له اعطيلي 5 secondes، هاي ليك soit تستعملوا هاد les flèches ولا تكتبوها بيدكم خاوتي، c'est la même chose. Voilà، donc هاي ليك نعاود نشوفها. Très bien، هاي لا خاوتي، هاي ليك شوفوا avec deux plans باك بدا يبان المونتاج تاعنا. نزيدو نجيبو un troisième plan. Donc نجي لهنايا نحوس un troisième plan يكون يتماشى مع هادوك زوج الاولانيين. Voilà، كاين des plans اللي فيهم un mouvement شغل اللي يشبه ال orbite، دوك نفهمكم واش معناتها mouvement orbite. Voilà، هاي ليك خاوتي شوف. يدور الدرون هكذايا ولا هكذايا. انا نستعمل هذه parce que هذه شغل راهي في l'angle اللي من هيك، حنا كنا presque في l'angle هذايا، نكملو في l'angle هذا. la façon troisième كيش تقطعو خاوتي، شوف تكليكي على la vidéo هنايا، تكليكي عليها يخرجوك هاد les traits بيوضه، واحد منا واحد منا. donc واش دير؟ تجبد هكذايا، هادي شغل واش دير؟ راك دير ال in وال out، راك تحدد له البداية والنهاية تاع la vidéo تاعك قبل ما تهبطها، باش ما ماشي تهبطها لتحت ومن بعد تقطعها، تقطعها directement الفوق. هاي نجيبها حتى لهنا، ومن بعد نشدها من الوسط ونهبطها هكذا. soit تشدها من الوسط خاوتي، ولا bon تكليكي لهنا على plus تهبط لك directement لهنا. donc هاي ليك، نعاودو نشوفوها، جات مقطعة directement وين حبيناها هنا. نعاودو نشوفوها deuxième fois. la même chose، راهي شوية ثقيلة، نكليكي عليها، نكليكي على speed، راهي فيها 10 secondes par exemple. هاد الخطرة نجي لهنا نقولو ديرها لي fois 2، هي ولات 5 secondes virgule 1، نزيدو نقصو لها هاديك 1، هاي ولات 5 secondes. donc هاي لي خاوتي حتى لدوكا رانا شايفين 3 façons ولا 4 façons كيش تكوتي. الاولانية en utilisant l'outil split les raccourci تاعو B، ال deuxième en utilisant l'outil هدايا les raccourcis تاعو contrôle plus B، troisième اللي هما هادوما Q plus W، وال quatrième نديرو ال in وال out الفوقه قبل ما نهبطو la vidéo تاعنا. صح، remarquez حاجة خاوتي، بلي كي تهبط des vidéos يكتب لك هنا فوقهم added، معناتها هاد la vidéo c'est bon déjà هبطتها. و par exemple هادي اللي هبطناها الاخرانية او كاتب لي فيها، اصبروا تشوفوا، هاي لك added وقدامها مقص، معناتها ويقول لك بلي قطعتها قبل ما تهبطها. صح، نزيدو نشوفو واش نقدروا نجيبو، اصبروا. انا هادي صعب مليحة، نقدروا نقرب bien. انا voilà نجيبو هادي، نجيبو هادي، شغل نكليكي فيها ونكليكي على plus او جابها هادي. donc هنا حنشوفو la cinquième façon كيش نديرو le cut. هنا خاوتي نجو نشوفو la vidéo تاعنا. par exemple انا شوف هنايا كنت في البحر، هنا نافونسي شوية خلاص باش نتقدموا l'hôtel، ندوها منا par exemple نخلو la fin عندي. donc نقدر نستعمل raccourci تاعنا اللي هو Q، تتقطع عليه هاد la partie ما تجيش، ولا par exemple نجي لهنا نشد هادية ونجبدها هكذا hop وهادي قطعت. خاوتي كي تحكم فيديو تجبدها لداخل معناتها تقطع، كي تخرجها لبرا par exemple تشدها هكذايا وجبدها لبرا تعاود تريكيبيري. donc هاك تدخل داخل تقطع تجبد تعاود تريكيبيري. و remarquez هنا يكتب لك le temps، هاي لي شوف 6 secondes، هاي ليك نقدر منا بالعقل نركز معاها حتى نجيبها 5 secondes. وهاي لي نعاودو نشوفو projet تاعنا خاوتي من ال début. voilà راهو فيه 20 secondes، فيه 4 plans، عطانا 20 secondes. voilà très bien. هذا raccourci خاوتي، هاد plutôt هاد logiciel فيه حاجة زعما en cas حبيت تقلب بين plan plan، تشد هدايا تشدو هكذا تدخلو هنا hop يخلي له بلاصتو يدخل. تسمى هاد العفسة بزاف مليحة في logiciel الاخرين ما كانش عندنا، on était obligé déplacer الاول تكري له un vide تعاود تدخلو في بلاصتو وهي رايحة. تسمى هنا رانا شفنا 5 façons كيفاش نديرو ال cut اللي هي تقطع. نعاود نريزيوم لكم خاوتي. donc الاولانية en utilisant l'outil split les raccourcis تاعو B، deuxième en utilisant contrôle plus B، troisième en utilisant Q و W، la quatrième نديرو ال in وال out الفوق قبل ما نهبطو la vidéo تاعنا، و la cinquième ندخلو la vidéo لداخل تقطع نخرجوها نعاودو ريكيبريو واش قطعنا. وهنا رانا تعلمنا نديرو l'assemblage تاعنا. نروحو لعفسه واحدة اخرى اللي هي les transitions. باش نروحو les transitions خاوتي نعاودو نولو نحكيو هنايا على la partie هادية اللي فيها نقولو les fenêtres ولا. donc عندي importer audio نعاودو نولو ليها، texte، sticker، stickers، effets، وهنا عندي transition. donc كي نكليك على transition حيخرجوا لك plusieurs. نقولوا dossier par exemple، مكلاسيين على حسب le style تاع la transition. وهنايا عندك la transition وشنو هي. هنا لازم تكونوا من الاحسن تكون connecté للانترنت، parce que كنت remarqué بلي كاين بزاف transitions لازم تيليشارجيهم اذا كنت مازال ما استعملتهم من قبل. كي تكون استعملتهم خلاص يولوا اكزيستيو داخل ال PC تاعك. donc نعاودو نطلقوا الويفي، كنت مطفيه بالعاني باش ما يلحقوش les notifications. voilà، نديرو هنايا mode temps pour soi par exemple. Donc par exemple خاوتي، كيفاش تخدم les raccourcis هادوما؟ زعما انت تجي لهنا تشوف واش عندك raccourci. donc هذه هي fondu enchaîné، سموها mix هما هنايا، تكليك عليها c'est bon تشارجات، تشد تكليسي la transition تاعك وتحطها بين les deux vidéos اللي حابهم نتايا. donc هنا هاي جاتني entre هاد les deux vidéos، كنت تشوفوها لهنايا en gris. donc نعاود نطلق لكم الفيديو تاعنا نشوفو واش دارت. voilà خاوتي، شفتوها بلي دابت لي فيديو في فيديو. la transition واش تقدر تموديفي فيها؟ تقدر تجي لهنايا، remarquez كي تكون مسيليكسيونيها هي لازم تكون sûr بلي راك مسيليكسيونيها، parce que كان تكون مسيليكسيوني فيديو هادوما c'est les options تاع الفيديو، وهادي تاع الفيديو deuxième. حنا لازم نكونو هنا مسيليكسيونين la transition. voilà هنا عندك la durée تاعها، الوقت تزيد لها في الوقت. voilà اسمها بلي la transition mix، وهنا la durée تاعها. donc نجي لهنا نعاود نطلق play. voilà تشوفوا la transition تاعنا. قولوا ما عجبتكش la transition، soit تكليكي عليها وتكليكي على ال bouton effacer تسوبريما، ولا tout simplement تجيب transition وحده اخرى تحطها فوقها. زعما نقولوا هذه هي نجيبها نحطها فوقها. voilà نعاود ندير play نشوف ال résultat. voilà دارت لي zoom in، هادي نسموها شنو سميناها هما عندنا. voilà les اسماء يبدلوا شوية، dissolve هاي ليك شغل زعما تذوب فيه اختها. voilà كاينه حاجة خاوتي، les transitions لازم تسيي، لازم انت تسيي تكسر راسك تدور عليهم كاع، تشوف شنو هما les transitions شابين، شكون هما اللي تقدر تستعملهم، شكون هما اللي عيانين، باش تفهم واش عندك comme option واش تقدر تستعمل. هكذا خاوتي. voilà la transition تجي بين فيديو وفيديو، ما تجيش زعما تقدرش في هاد logiciel ما تقدرش تحطها في la fin، هكذا ما يقبلش les logiciels الاخرين si هذا لا، سما لازم تحطها بين فيديو وفيديو باش le but تاع la transition انو تكري لك un passage fluide بين فيديو الاولى والفيديو ال deuxième. هذه هي. سما انت واش دير، دور عليهم كاع، شوف كاع واش عندك comme transition. اذا شفت روحك ما تشفاش وانت تبريفيري تمونسيوني كلش في الورقة، les transitions شابين اللي يعجبوك كتب اسماواتهم باش هكذايا تولي على بالك واش يبروبوزيك logiciel، على بالك واش عندك les transitions، وعلى بالكم شنو هما les transitions اللي تحب تخدم انت بهم بزاف. هكذا خاوتي. donc هادي هي la deuxième partie تاع les transitions. هادو ما يسموهم transitions prédéfinies اللي جايين داخل logiciel. كاين des techniques واحد اخرين وين انت تخدم les transitions avec des animations، دوك نلحقو نحكي على l'animation، ولا تخدم des transitions في le moment تاع ال tournage. صح دوكا نقولوا c'est bon درنا l'assemblage تاعنا، درنا les transitions تاعنا، très bien. دوكا نحكيو شوية، نعاودو نولو نحكيو شوية على ال audio، نحكيو شوية على ال audio. تكليكي لهنا على ال audio. ال audio شنو يقول لك؟ قال لك musique، يبروبوزيك des musiques يجو داخل logiciel libres de droits. خاوتي هذا CapCut مسيني collaboration مع تيك توك، ولا بالك نفس الشركة اللي خدمتهم، ولا واحد شرا الاخر، ما على باليش، ما يهمناش. سما تلقاو بزاف les musiques libres de droits يجيبوهم من تيك توك، كي تيك توك يستعملهم هو يقدر يستعملهم. donc تجي لهنا تلقى des musiques، تكتب في la recherche la musique اللي تحبها تلقاها. عندك sound effect، تجي لهنا تكتب par exemple ما باليش دوك زعما درونا ويطير، تكتب الصوت تاع هليكوبتر تجيبو تحطو من تحت. زعما نقولوا كي يلحق درون زعما يقرب من البحر، تحب تجيب الصوت تاع الموجه، تحطو لهنايا براسك. هادو ما كاع des sound effects تقدر تستعملهم. هاي explosion زعما نكليكي عليها هاي تصرا une explosion. وهادو ما كاع des sound effects خاوتي. هاي ليك whoosh، هادي مليحة في les transitions. Par exemple المهم عندك des sound effects هنايا gratos واجدين rapidement تقدر تيتيلي. Voilà shutter caméra. المهم عندنا pas mal de sound effects، تشوفوا bibliothèque معمره الله يبارك، وتقدر انت تكتب في la recherche واش راك تحوس. Copyright normalement تيتيليزيها كي تكون انت مستعمل كش موسيقى، تحطها له هنايا ومن بعد تكليكي check، يفيريفي لك est-ce que شغل libre de droits ولا لا لا، parce que لو كانت تكون موسيقى فيها les droits d'auteur وانت تستعملها موسيقى ولا voix off ولا قران ولا n'importe quelle عفسه، يكون عندها ال créateur تاعها وحطها في la chaîne YouTube تاعو par exemple ولا في ال compte انستغرام ولا فيسبوك، ومن بعد انت تروح تيتيليزيها، ومن بعد هو تخرج له يسينيالي له يوتيوب ليك او كاين واحد يتيليزاها وهو شغل ما كانش حاب يسينياليك، ينحيو لك la vidéo تاعك ولا قادرين يغلقوا كاع la chaîne تاعك. سما هادية بزاف مليحه، تعاون بزاف les créateurs de contenu. Extract audio، هادية تاني شابه بزاف. واش دير؟ تعطي له فيديو فيها audio، يعني يريكيبيري لك منها ال audio. زعما نتايا فيلميت فيديو فيها هضره بصح ماكش حاب تيتيليزيها في المونتاج تاعك، تجي لهنا دير له importer، تعطيها له، يجبد لك منها الهضره، يعطيك ال son وحده، تاني بزاف مليحه. TikTok sound كيما قلت لكم مقبلات كي تكونيكتيه مع تيك توك. وهادي brand music، يعطيك la musique تاع CapCut، خادمها CapCut. Voilà، c'est bon، c'est bon. هنا جزنا على شوية ال audio. نهضر لكم شوية عليه فيه في côté واحد، par exemple في الحالة وين انت حبيت تامبورتي ماكش حاب تستعملها دوما، donc تجي لهنا importer، import، ماشي obligé تستعمل واش هو يبروبوزي لك هو. زعما par exemple صبروا تشوفوا، نشوفوا واش عندي هنا. Voilà، عندي voix off كاني مونجستريها juste باش ندير لكم ال test خاوتي. Donc هاي ليك هبطها لهنايا. Voilà، هادي voix off تاع فيديو خادمها. ديرو test d'enregistrement. Voilà، كنت ندير un test d'enregistrement. Donc l'essentiel حنا باش تفهموا بلي même ال son يتنخدم كيما la vidéo. Donc انا حبيت نحي هاد la partie، نجي لهنا نقطعها هكذايا. Par exemple هنا عندي سكات، donc نجي لهنايا l'outil split، نعبز B يجيني l'outil split، نجي نقطع هنا، نزيد نقطع هنا، ومن بعد نعاود نولي A، نسيليكسيوني هذاك ال morceau اللي ما نسحقوش. شوف par exemple الحالة ضيقه عليا هنايا، واش ندير خاوتي؟ نجي لهنا نزومي، هالي هنايا تزومي وديزومي، تقدر تستعمل moins، تستعمل plus باش تزومي وديزومي، ولا تستعمل هادية باش تولي لك ال timeline تبان لك نسموها justifiée، يسمى les vidéos قد la timeline. وبعد نكليك على هذا ال morceau نعبز effacer، voilà يولي عندي un vide هنا. Donc تحب تخليه vide تخليه vide، تحب تلصق هادي مع هادي اذا انت كنت حابها هكذا تلصقهم. Voilà نعاود نكليكي الان، نزيد نجي la fin هادي ما نسحقهاش نقطعها par exemple هكذايا. Voilà donc هكذا نستيكي زعما شوية la voix off تاعي، زعما راني حابها. واش تقدر ديروا عليها خاوتي؟ زعما تجي لهنا تكليكي عليها، حتلقاو بلي يخرجوا لكم des options هنايا تاع ال son. الحاجة الاولانية كتب لك basique، يعطيك العفايس ال basique كاع لي بروبوزي لك logiciel. Par exemple شنو عندي؟ ال volume، ال volume هنا تزيد وتنقص ال volume تاعك، راك تشوفوا هنايا هاهم ليك هادو ما نسموهم les crêtes ولا نسموهم les pics تاع ال gain. روماركي كي يولوا هنايا شغل فيهم الروج معناتها ال son حيجي saturé. وتروماركيو تاني هنايا، bon طفيها انا باش ما يجينيناش باش راني نهضر، بصح باش تفهموني لازم نخليه شاعل. هنا شوفوا خاوتي هنايا كي يبدا يطلع يكون vert ومن بعد jaune ومن بعد orange، ما لازمش يلحق ال orange ولا الروج هذيك ايفون، معناتها هكذاك هو saturé. Donc لا لا نعاود نقصلو. Voilà هاي 11 Pro Max هكذا مليحة. كاين quelques pics راهم في الروج، نبدا نقص à peine حتى نسقمها. واش عندي تاني؟ عندي fade in و fade out. Fade in هاي ليك شوف تبدا تزيد تدريجيا، حنا ما نديروهاش في هذه parce que هذه راهي في الوسط، ما هذه ما تصلحش هنايا. نقدروا نديرو fade out، هذه تبدا تنقص تدريجيا، وهذه نديرو فيها ال fade in. هذه بزاف مليحة زعما في la fin تاع فيديو انت حاب شغل يبدا ينقص ال son بلا عقل ويروح، نروحو نسمعوه ومن بعد نديرو التعديل تاعو. Voilà هذه زيد. واش عندنا؟ هذه son انجستريتو je pense بتليفون، زعما qualité son عيانه بالعاني. صح. واش عندي هنايا؟ قال لك normaliser loudness. Voilà هادي شغل في الحالة وين ال son ما يكونش bien تخدمها لك، نكليكيو عليها نتيستيوها. Voilà. Remarquez هنا خاوتي les pics هذوك ينورماليزيهم. واش معناتها ينورماليزيهم؟ يرجعهم كاع في le même niveau. اللي تكون زايدة بزاف ينقص لها، واللي تكون ناقصه يزيد لها، يسيي يكري un équilibre. Donc نجو لهنا، voilà، كريانا un équilibre مليح. ومن بعد voilà هادية، شوف دقيقة نسمعو. نتاعي اللي هو iPhone 11 Pro Max. راكو تسمعوا واحد التخرخيش خاوتي، واحد التخرخيش اللي راهو شغل يجيني في الخدمة تاعنا. كما كنا نقولوا تسمعوا شغل واحد الحس راهو كاين، شغل noise نسموه، شغل تخرخيش. من الميكروفون الداخلي تاع التليفون تاعي. Parce que انجستريتها بتليفون وباينه شغل التليفون il est pas fait pour enregistrement تاع de son qualité. حنا قبل ما نروحوا لل Enhacer هذه ولا ال Enhance هذه تخدم لك بال intelligence artificielle وراهي en version bêta، نعاودو نولوا ليها. ماذا بيا نديرو هذه reduce noise، معناتها ينقص لك ال noise، ونتيستيوها نشوفو. شوف خاوتو، تكليك عليها برك، c'est bon، هي كملت خدمتها، voilà، ونروحو نسمعو. الداخلي تاع التليفون تاعي اللي هو iPhone 11 Pro Max. Donc نروحو نسمعو. صح خدم لنا، ما نقصناش vraiment 100%، ما نحاهاش قصدي، معليش. نورمالكيو هنا بك بلي Adobe Premiere خير منه في هاد النقطة. اسمع باش نهضروا، باش كل حبسه نهضروا عليها. صح، دوك نروحو نتيستيو par contre هادي Enhance Voice، هادي تخدم لك بال intelligence artificielle. تيستيتها انايا وتيستيت تاني تاع Adobe Podcast، تاني عندهم هاد l'option. دوك نشوفو، نكليكيو لهنايا، غادي تمشي بالانترنت، لازم تكون connecté. راك تشوف هي تشارجا، ما تطولش بزاف généralement، وتعطيك le pourcentage تاع شحال راك حاب تخدم لك هاد الخدمه. قد ما تكون la voix off تاعك طويلة قد ما تاخذ. ماني مستعمل aucun microphone فيه، نسجل مباشرة من الميكروفون الداخلي تاع التليفون تاعي اللي هو iPhone. ماني مستعمل aucun microphone فيه، نسجل مباشرة من الميكروفون الداخلي تاع التليفون تاعي اللي هو iPhone. هو صح سقمها، تسمى ال problème تاع ال reverb اللي كان كاين الصدى راح، la voix ولات plus présente، بصح toujours بقى لنا المشكل تاع ال noise. واش حنتيستي نشعلهم للزوج ونشوف. نستعمل aucun microphone فيه، نسجل مباشرة من الميكروفون الداخلي تاع التليفون تاعي اللي هو iPhone 11 Pro Max. Donc نروحو نسمعوه ومن بعد نديرو التعديل تاعو. Ça va نقصت شوية بصح toujours بقى في la partie الاولى بقى ال noise، ال deuxième راحت. نستعمل aucun microphone فيه، نسجل مباشرة من الميكروفون الداخلي تاع التليفون هنا تاعي راح. اللي هو iPhone. هنا راح، من هاد ال partie راح، هنا كان مازال. ماني مستعمل aucun microphone فيه، نسجل مباشرة من الميكروفون الداخلي تاع التليفون تاعي اللي هو iPhone. Parce que علاش هي على بالي بها بلي هاد la technique تاع réduction تاع ال bruit، reduce noise، يلزم لها une partie يكون فيها سكات باش تفهم ال noise هذاك وشنو هو، باش تقدر تنحيه par la suite واش كاين. سما je pense هنا ما كانش عندها assez سكات، سي ما تقدرش تخدم. Donc ديروها بعين الاعتبار بلي كي تروحو تونجستريو من الاحسن سكتوا شوية ومن بعد بداو تهضروا باش ال logiciel يلقى ال moment هذاك تاع سكات اللي يديتيكتي فيه سما ال noise. Vocal isolation هذه في الحالة وين تكون عندك زعما غنية فيها هضره فيها موسيقى وتحب تريكيبري غير ال vocal، voilà تكليكي لهنايا هاليك. 11 Pro Max. Vocal isolation هذه في الحالة وين حبيت زعما فيديو تريد تنحي منها ال vocal بك تريكيبيريه وحدو. دوكا لحقنا ال vocal isolation، هذه كي يكون عندك زعما غنية فيها vocal وفيها musique، عندك deux options، soit تنحي تخلي غير ال vocal تنحي la musique، ولا تخلي la musique نستعمل aucun microphone فيه وتنحي ال vocal. Voilà دوك واش بقى لنا channel شنو هذه، نكوشيوها نشوفو. Voilà هذه كي تكون en mode stéréo معناتها عندك left و right، ال son تاعك يمشي في la droite ولا gauche تاع ال casque تاعك. Donc في الحالة وين par exemple كانت انت اونجستريتها mono خرجت لك تمشي لك من جهة واحدة برك وحبيت ترجعها تمشي droite gauche، تستعمل هادو هما باش تعاود هذيك واش كاين في la droite ديرو في la gauche، واش كاين في la gauche ديرو في la droite. حنا في هاد الحالة ما نسحقوهاش. Voilà راه هنا كملنا معاها voice change. هنايا عندنا le changement تاع la voix. ماني مستعمل aucun microphone، ماني مستعمل aucun microphone، ماني مستعمل aucun microphone. تعطيك des effets spéciaux على la voix. Allez هنايا نسجل مباشرة من الميكرو. كيف كيف خاوتي هادو ما يدومونديو الانترنت باش يتيليشارجيو راكو تشوفو. التليفون الداخلي تاع التليفون تاعي اللي هو ايفون 11. هادو ما c'est des effets spéciaux تما تقدر تستعملوهم. ماني مستعمل aucun microphone فين نسجل. هنا c'est يرجعها زعما voix تاع طفله robot et cetera. وهنا عندي speed la vitesse تاع la voix تاعي، وهادي شغل ما ننصحكمش تلعبوا بها بزاف parce que تولي الميكروفون الداخلي تاع التليفون تاعي voilà تولي بزاف rapide تولي ماشي مفهومه. Ça dépend. المهم على بالك بلي عندك هاد l'outil ومن بعد انت تشوف واش تستعمل. Donc هادي هي la partie تاع ال audio خاوتي. دوكا par la suite نروحو نكملو نشوفو واش عندي هنايا ونروحو نحكيو شوية على ال texte. خوتي حنحكيو على ال texte كما قلت لكم. Donc نجو لهنايا ال côté هذايا الجهة الفوقانيه ومكتوب texte. Donc غير تكليكا على ال texte حتروماركي بلي يجوك plusieurs sous-fenêtres. هنايا عندي add text، عندي AI generated، عندي effect، عندي text template، auto caption و local caption. صح واش نديرو حنايا؟ نبداو نهضروا عليهم بالوحدة كالعادة وكل حاجة نشرحوها وحدها. نبداو بالاولانيه تاع add text. Donc هنايا قال لك soit par défaut معناتها تاجوتي un texte ordinaire ولا preset. وهنايا حتلقى des presets لي soit يبروبوزيهم لك ال logiciel، لازم يكون عندك انترنت bien sûr، ولا تولي تيليشارجي له les presets وتحط له هنايا. Voilà صح. حنا نروحو par exemple الهادية باش ناجوتيو ال texte. Donc باش تاجوتي ال texte soit تجليسيها هادي وتحطها لهنا، ولا تكليكي على ال plus هذا اللي يكون لهنايا. Donc كي تكليكيها حيحط لك ال texte وين راهي سوا سوا la tête de lecteur كيما راكم تشوفوا، وتروح تموديفيه. باش تموديفيه عندك deux options، soit تجي لهنايا دير double clic تفاصي واش مكتوب وتكتب ال texte تاعك par exemple هكذا، ولا تجي لهنايا ال côté هذايا تفاصي ال texte وتكتب واش حبيت نتايا، زعما تكتب je sais pas هنايا درون، هاني صح drone footage معناتها des vidéos ب drone. صح. Donc حنا انا كتبنا ال texte تاعنا. Donc l'emplacement وين يجي ال texte هو يجي لهنا. Par exemple انت تقول لي لا راني حابو يكون في ال début، نخلي زعما الوقت يجوز هكذا كاش une seconde، هاي ليك ندني ب les flèches تاع ال clavier باش نلحقها une seconde سوا سوا، ونجيب ال texte تاعي نحطو لهنايا. تولي كي تشوف la vidéo هاي ليك مع الاول ما كان والو ومن بعد طب يدخل ال texte تاعنا. صح. دوكا واش نقدروا نموديفيو في ال texte هذايا؟ حنا نروحوا لهذا ال côté هنا واش تلقى؟ تلقى text animation tracking، وهنا text to speech. نريحو في texte تلقاو basic babble و effect، هادوما هما نعاودو ليهم. حنا نبازيو على basic. صح. Donc هنا واش عندنا؟ عندنا ال texte تاعنا، عندنا ال font اللي هي النوع تاع الكتيبة. Donc هنا تجي تخير الكتيبة اللي حابها نتايا. Bon هادو كتيبات ماشي ما راهمش في ال PC تاعك، parce que حنايا ولفنا بلي logiciel يبروبوزي كتيبات اللي كاينين في ال PC تاعك. هنا لا لا، هادو كتيبات راهم داخل ال logiciel، والاخرين هام ليك اللي جايين داخل ال PC. كيفاش تفرق بيناتهم؟ ماركيو اصبروا دقيقة خاوتي. هنايا اللي قدامها هاد ال flèche معناتها هادية لازم تيشارجيها باش تولي عندك، وهادوما راهم عندي déjà في ال PC تاعي. وباش يولوا عندك بزاف les polices de caractères في ال PC تاعك لازم تيليشارجي له. وين تيليشارجي له؟ كاين بزاف les sites خاوتي، اللي معروف كاع هو Add Font. في جوجل Add Font يخرج لك ال site الاولاني، دخل فيه تيليشارجي واش حبيت. صح. Donc زعما نقولوا انا خيرت هادية. هنايا font size معناتها la taille تاع الكتيبة تاعنا، شوفوا هكا راني نكبرها راني نصغرها هاي صح. ولا تقدر تكبرها لهنا بال numéro، ولا تكبرها منا بهاد les flèches. صبروا خاوتي نغلق هذا. صح. Pattern هنايا style، est-ce que bold ولا souligné يجي فيه خط من تحت، ولا italique يجي مايل. هادوما نتوما ديروها. هنايا est-ce que يجي فيها كاع majuscule ولا minuscule ولا lettre ولا majuscule. هادو ما عفايس باينين خاوتي، ما حاش نطول فيهم بزاف parce que هادو ما تلقاهم في كاع les logiciels. اللي يخدم بال Word Excel n'importe quel logiciel تاع كتيبة حيلقى هاد les options. هنايا la couleur تجي لهنايا. Donc soit تخير la couleur منا، soit تخير la teinte هنايا ومن بعد تبدل la couleur منا، soit عندك هادوما les palettes de couleurs تخير من هنايا عليك. ولا تقدر تجي لهنايا تكتب الكود تاع الكتيبة تاعك. حنا كل كتيبة عندها كود، الناس اللي قراو infographie يعرفوا هاد l'information bien، كل كتيبة عندها الكود تاعها. وكي تكون تخدم معاك الشركة عندها une charte graphique، عندها لوغو، عندها charte graphique لازم تتبعها، تسمى تلقى الكود تاع les couleurs تاعهم في la charte graphique، صح. وعندك l'option la dernière اللي هي هاليك، تجي لهنا تخير la pipette هادية برك. خرج لي message بلي كان نستعمل screen recording، معناتها راني ن enregistrer لكم في la vidéo. واش قال لي؟ Parce que شغل screen record من الفوق، ما نقدرش نستعملها في هذه الحالة، لا علينا. المهم هذه هي la pipette خاوتي، كي ت cliquer عليها تروح n'importe couleur راهي هنا في l'écran تاعك، في la vidéo، في ال logiciel منا تجبدها، هذه تساعدنا بزاف، صح. زيد هنايا caractère راهي تعطي لي la distance entre les lettres هاي ليك، وهنا la distance entre les lignes كي يكون عندك paragraphe تسمى plusieurs lignes. هنا alignement، est-ce que تجي aligné à droite، centré ولا à gauche، aligné من الفوق من التحت et cetera. وهادوما c'est des presets اللي تلقاهم واجدين، فيهم la couleur، ال contour et cetera، كلش واجد، صح. خلوهم bon، تقدر ت cliquer هكذا par exemple جاتنا هادي واجدة، تسمى كي ما تحبش تعيا ولا عندك واحد حفسه من هادوما تعجبك، صح. هنايا كي تحب دير عليها des modifications، donc transform تكبرها، scale هاي ليك. هنا position X Y، دنيها à droite، دنيها à gauche كيما تحب نتايا. هادي هي rotation، دورها هاي ليك، شوف voilà. هادي alignement تاع ال bloc de texte، ماشي ال texte، aligner ها à droite، à gauche et cetera، صح. زيد واش عندي؟ Bon نغلق transform باش ما نتلفها لكم شوفها، parce que هادو كاع c'est des fenêtres صغار راني فاتحهم، دوك نجوز عليهم بالوحدة. Blend هي fusionner يسمى. Donc هنايا كي تروح لل blend ت cocher ها باش تقدر تخدم بها، عندك l'option تاع تنقص وتزيد l'opacité هاي، صح. Stroke اللي هو le contour، donc ال contour هنا كيما كنتو تشوفوه راهو كحل، دوك لو كان نبدلو par exemple نقولو نديرو احمر، شوفوا يولي احمر، هاي نديرو ابيض، نديرو كيما نحب انايا. وهنا thickness اللي هي الخشانه تاع ال contour، شحال دير l'épaisseur تاعو، صح. زيد background هاي طافية، كي ن cocher ها شوفوا يولي عندي background تاع الكتيبة تاعي. ومن بعد تخير est-ce que تجي هكذا ولا هكذا، كبيرة ولا صغيرة، وتخير la couleur تاع ال background تاعك voilà، وتزيد تخير له l'opacité تاعو. واش عندي لهنايا؟ هذه rounded rectangle، معناتها هنايا هاد الزوايا est-ce que يكونوا زوايا قائمة ولا مدورة شوية. Donc شوف remarquez هكذا جاتنا مدورة شوية voilà. هنايا العرض تاعها، هنا الطول تاعها voilà. هذه هي شغل l'emplacement تاعها selon Y، معناتها من الفوق لتحت، وهنا l'emplacement تاعها selon X. شوفوا بلي عندكم تحكم في كاع العفايس اللي تحبوا ديروهم خاوتي. سبرون نقصوا شوية في l'opacité، عجبني résultat، نقصوا بوك شوية في l'opacité، صح. هنايا glow هي شغل كيش يعيطوا شو تمد لها effet تاع brillance. علاش ما حبش تمشي ليها هادي؟ واش قال لي؟ Couldn't load، ما باش يطلعها، ما على علاش، سواء من الانترنت، هو قال من الانترنت. اصبر تشوف. ماشي من الانترنت خاوتي، جاب لي ربي ما حبش يمشي مع هاد ال preset، لا علينا. Stroke هاي ليك اللي هو ماشي stroke، shadow هدايا اللي هو الخيال. شوفوا الخيال اللي جا من تحتها. Donc هنا تخيلوا la couleur، تخيلوا l'opacité، نقصوا شوية في l'opacité، نكبروه من هنايا، la distance نهبطوه شوية لتحتها هاي ليك، نزيد نقصوا شوية في l'opacité. Remarquez خاوتي كي ندير الخيال تولي تبان مرفوده تاع الكتيبة، تولي تبان طالعه. وهنا الزاوية يجي من الفوق من التحت وين حابو يجي voilà c'est bon. هدايا shadow. وهنا عندي curve. Curve واش عطاونا فيها؟ نفتحوها، لازم ت cocher ها، ما حبش ت cocher ها علاش؟ هنا curve باش تعوج ال texte. كي ما حبش تمشي ليه parce que قال لي text with background can be curved، معناتها ال texte اللي فيه arrière-plan ما تقدرش تعوجو. واش نديرو باش ن tester يو؟ باك نطفو l'arrière-plan، هاي نعاود شعلنا هادية، وهاي ليك كيفاش تعوج ال texte تاعك. هاي لا خاوتي. C'est bon، هذه هي. دوك اذا par exemple نقولوا عجبك هذا style وك حاب تڨارديه، حاب تخدم به في des exemples اخرين، تقدر تجي لهنايا وتقول له save preset، يتونجيسترا لك، يولي عندك au lieu تعاود تخدمو à chaque fois، يولي عندك واجد، تلقاه في preset. هاي ليك، تكليك عليه directement يجيك. صح، واش مازال لي دوك خاوتي؟ هادو ما اللي شفناهم دوكا، كيما هادي bubble تمد لك شغل des bulles de texte، شغل زعما تجيب عفسه هكذايا تحطها تكتب فيها لداخل، زعما comme si واحد يخمم، ولا زعما عندك هادو ما تقدر دير لهم تاع sous-titres ولا كش حاجه، flèche هكا تكتب فيها حاجه، قادر تسحقهم. Je sais pas، انا دوك ما عنديش idée باينة عليهم، بصح قادر تسحقهم ويمشوا بالانترنت. Remarquez كاين هاد la flèche تاع téléchargement، بالانترنت تلقاهم كاع. وهنا عندي effet كيف كيف، شغل رايحة في ال preset، وهذا c'est un effet اللي يجي animé، شغل تاع النار تحرك كيما راكم تشوفوا، effet néon، هاد العفايس. Voilà، donc هذا هو ال texte basique، texte par défaut كيما يقولوا. صح، هنايا عندي animation. Animation toujours راني نحكي بال texte. واش قال لي هنايا؟ In، out ولا loop. In معناتها شغل l'animation تصرا في الدخله، out في la fin، و loop تتعاود. Donc زعما هنايا نكليك على هادي، لازم connexion. Voilà، شوفوا l'animation هادي. Voilà، شغل نكتب lettre par lettre. زعما لو كان نروحو ل out ونحوس animation تاع out، اصبر شو. شتو في la fin صارت animation تاع شغل تنخفات الكتيبة. هاي كان animation في ال début، animation في la fin. Voilà، وعندكم loop، قلت لكم شغل animation تتعاود. Voilà، شوف تقدر تتعاود. صح، هادي par rapport les animations. عندنا plusieurs animations خاوتي، donc تقدروا تستعملوهم. كاين des animations بزاف شابين اللي كنا كي نحبوا نديروهم logiciel واحد اخر ياخذوا لنا بزاف وقت، تسمى هنايا vraiment تربح الوقت. Tracking معناتها suivi، معناتها ديرو يتبع حاجه. Donc par exemple انايا يكون عندي je sais pas بابور يمشي هنايا، انا راني حاب هذاك البابور ندير فوقو texte نكتب فيه زعما je sais pas ك bateau، وهذاك ال texte كي يكون يمشي بابور يكون يمشي معاه. ندير tracking، ومن بعد هاي ليك جاتني هاد ال carré، هاي ليك نحطها فوق العفسة اللي نحب نتراكيها، ومن بعد ندير start tracking. Donc هنا عندي direction يقرب ولا يبعد ولا للزوج، وعندي scale و distance، معناتها راني مكوشيهم، معناتها tracking هذا يكبر ويصغر ويبعد la distance تاعو. ومن بعد ندير start ويقعد يتبع لي، ومن بعد كي يتبع هذاك tracking نقدر نابليكيه على texte ولا نقدر نابليكيه على par exemple نقولوا هذا ال texte تاعي لو كان درت له tracking كي يكون يمشي هذاك البابور هاد ال texte يقعد يمشي معاه. Voilà، هذه هي text to speech. Donc هنا عندنا plusieurs presets تاع الناس ب la voix تاعهم واجده، مراة ولا راجل. Drone footage. انت تكون كاتب texte ومن بعد تخير له la voix، دير start هنايا يبدا يهضر لك واش هي مكتوبة وتجيك من تحتها. ها عليك نديرو test خفيف. Donc زعما هادي نخير وحده فيهم، ندير هكذا او يتشارجا عليك او كمل، او ولا عندي un son هنا. Donc كي نسمعوه Drone footage. Voilà، عليك عطاني الهضرة هذيك ب la voix تاع هذيك المراة، ومن بعد نقدر ندير عليها des modifications تاع ال audio كيما شفناهم في la partie اللي قبل هذه. Donc هذه هي، كملنا مع ال texte add text par défaut. هذه نروحو نزيدو نشوفو واش عندنا هنايا. Donc هنا bon نفاصي هذه هي، voilà نفاصي هذه. Donc هنايا AI generated. Donc هنايا صح نتيستيو هذه خاوتي. Donc هنا واش قال لك؟ اعطيني ال texte تاعك، نكتبو la même chose هذيك drone. Donc هنا خاوتي في AI generated يقول لك كتب لي هنا ال texte وكتب لي واش نحب ندير له هنايا. Donc زعما انايا نكتب هنايا drone footage كيما من قبل، ونقول له زعما move right to left هاي، وندير generated. هاي ليك او يطلع لي فيها. سما هنايا حيكتب لي ال texte ويدير له l'animation تاعو ويعطيه لي. دوك نشوفو résultat تاعو est-ce que كيما نحبو يعطينا ولا فيها نطلع شوية وقت بك. Donc كيما كنتو تشوفوا خاوتي، ما مدتليش l'animation، مدت لي texte بصح ما مدتليش l'animation. نسيي عفسه واحدة اخرى، نسيي effet، زعما نقول له text in fire ونشوفوا. Voilà، تسمى هادي هي ال AI generated مبازي على les effets خاوتي. تسمى نتايا تكتب ال texte تاعك وتقول له شنو هو l'effet راك حاب ديرو فيه ويعطيك l'effet في ال texte تاعك. Bon، تقدروا تستعملوها en cas زعما شفتوا بلي الحاجة اللي حابين تخدموها ما كاش في les presets ولا ما تقدروش ديروها ب les couleurs، تقدروا ديروها في ساعة هكذايا تخرج لكم حاجة rapidement ومليحه. صح، ما نطولوش نروحوا ال effet. دوك هنايا كي نجو les effets عندي plusieurs effets هاليك كلاسينهم على حسب les couleurs، على حسب les catégories et cetera. Voilà، نقدروا نابليكيو مع ال texte تاعي. عندي text template كيف كيف شفناها من الجهة اليمنى التعاود هنايا، اسمها c'est des templates واجدين كما كنتو تشوفوا. شوفوا هكذايا c'est des textes فيهم ال police de caractères، فيهم la couleur وفيهم l'animation تاني، يعاونونا بزاف شغل روماركيو يدخلوا droite à gauche et cetera. صح، bon هادية بقاو لنا زوج، auto caption و local caption. واش معناتها ال caption؟ Caption خاوتي معناتها sous-titrage. دوك انت تهدر ويجيك sous-titrage automatique، شغل وحده يخدم لك un sous-titrage. دوك هنايا كيفاش دير sous-titrage تاعي، زعما la vidéo تاعك تكون فيها هضره، انت تخير اللغة هكذا ومن بعد دير generated. باش نقدر نشرحها لكم هذه لازم ندير لكم un exemple خاوتي باش تقدروا تفهموها معايا. Voilà خاوتي، باش نشرحها لكم راح جبت فيديو هاي ليك فيها هضره بصح ما فيهاش. شنو هي الدورة اللي نبداو بها؟ Caption. Donc la vidéo هذه جاية en format reel، donc format 9/16. حنا ال projet تاعنا راهو format 16/9. Donc نجي لهنا نقول له custom، نقول له 9/16 هي تسقمت. Donc انا نروح لل début كاع، نحط la souris تاعي هنا ونروح لل texte ونروح auto caption ونقول له Arabic ونقول له generated. Donc يتشارجا شوية. حنا المشكل اللي عندنا انه الدرجة تاعنا ما تشبهش بزاف العربية 100%، معناتها كاين كلمات يلقاهم، كاين كلمات ما يلقاهمش كاع، وكاين كلمات يغلط فيهم، معناتها لازم عليك تعاود تخدم الخدمة manuellement. بصح الناس اللي تهضر ب français anglais اللغات الكبار هذوما ما كاش مشكل، تخدم لك خدمة à la perfection، تيستيتها وشفتها بلي vraiment حاجة extraordinaire. وهذه ال auto caption تخدم ب l'intelligence artificielle خاوتي. Voilà، donc هاي تكتب هنايا ماهيش تبان لكم. حنا واش نديرو، نكليكيو على واحدة من هاد les textes، نجو لهنايا ال basique ونكليكي على هادي apply to all، معناتها كاع هادوما ابليكي عليهم la même chose، ونهبط لتحت ونقول له زعما دير لي هاد النوع تاع الكتيبة، هاد ال template قصدي. ولا نقدر نجي لهنايا template ونخير وحده من هادوما، parce que هنايا c'est des templates اللي يكتب لك phrase ب phrase، كلمة بكلمه، يدير لك عفسه تراكي لك الكتيبة تاعك. دوك نوريكم des exemples. Par exemple هادي هي هاني والدورات المجانية، او جاي رمضان قبل الاذان نص ساعة الاخرى. شفتوا خاوتي شغل تخدم لكم. السلام عليكم، على بالي كاع تحبوا الدورات المجانية. صح هاي حنا واش نديرو، لازم نفيريفيو كيما هنا السلام عليكم. دوك انت تقول لي مليحة بصح انا كنت حاب السلام عليكم شغل تجيني في جملة واحدة par exemple. تماك لازم واش دير، تروح لل template واحد اخرى، parce que هاد la template تخدم لك وحده من الفوق وحده من التحت. خير exemple واحد اخر زعما كيما هادي، هادي هي مليحة، خلوها تشارجا. هاي ليك نعاودو لهنايا basique نكبرها هنا. السلام عليكم، على بالي كاع تحبوا. صح كاينه حاجة هنا كي خيرنا ديك la template تقدر تجي لهنا تبدل la couleur تاع الكتيبة، تبدل la couleur تاع ال contour اللي راهي بالكحل، تبدل واش تحب انت، تموديفي ال template كيما تحب، تبدل police de caractères عادي. ال template دينا منها l'animation، دينا منها style تاع الخدمة هادية. صح دوكا كاينه حاجة مع الاول كنا مكوشين apply to all باش كاع تولي فيهم هاد ال template كيما كنت تشوف. ومن بعد كي نروح نموديفي نكليكي par exemple على هادي، نعاود نديكوشي هادي ونموديفي، نجي لهنا زعما هاي ليك هاي غلطت par exemple. السلام عليكم، على بالي كاع تحبوا الدورات المجانية. كامل تحبوا الدورات المجانيه. هنايا شوف كتبت كتيبة غلطه، نجي لهنا هاي ليك نموديفي نفاصي هادي ونكتب كامل تحبوا الدورات المجانيه. نزيد نافونسي، اذا شفتها par exemple طويلة شوية على واش هضرت انا نقدر نقصر ونزيد من هاي. نروح la deuxième phrase، نزيد نكليكي عليها، تشوفوا بلي هادي ماهيش مكوشيه، تسمى تموديفيها وحدها، نزيد نموديفيها. troisième phrase نزيد نكليكي عليها نموديفيها. quatrième phrase وهي رايحة. كاين حالات من داك وين شغل كاش كلمة ماكش حاب تكتب لها، واش دير؟ كليكي لهنايا وكليكي ب la droite هكذا على ال texte تاعك هذايا زعما هنا، قول له effacer. كاين حالات par exemple كيما انايا ما كملش خدم، قلت لكم الدرجة تجيه صعيبة، دائما يدير لنا هاد الغلطات. هاد la partie كاع ماهوش خادمها، معناتها واش نولي ندير؟ نولي بالوحدة خاوتي، نكليكي هكذايا نقول له copier، ندرنيها لهنا، نكليكي هكذا نقول له coller، raccourci تاعها خاوتي contrôle C contrôle V هاي. ومن بعد نجي نموديفيها، نزيد نافونسي شوية، نزيد نكولي وحده اخرى، نزيد نافونسي شوية، نزيد نكولي وحده اخرى، ونروح نعمرهم بالكتيبه اللي هي صحيحه حتى نكمل كاع ال texte تاعي ويولي عندي caption. الحاجة الاولى dynamique يمشي مع الفيديو تاعي و l'animation تاعو شابه. عفسه deuxième نخدم له style شباب، سما في les couleurs وفي l'animation كلش، وزيد سوا سوا يتبعني على حسب واش نكون نقول. وهذا ال caption خاوتي يعاون بزاف في النجاح تاع la vidéo تاعك، خاصة في les réseaux sociaux، parce que كاين بزاف ناس يشوفوا les vidéos منقصين لل son، ما يكونش يسمع، سما يشوف بك، سما كي تدير له كتيبة نتايا même ما يكونش يسمع حتقدر تصيدو بالكتيبه. voilà خاوتي هذه هي ال côté تاع caption. و la dernière غادي اللي بقات لنا مازال ما هضرنا عليها اللي هي ال local caption. هذه هي تجيب له caption واجد، او قال لك هنايا مدلي SRT ولا LRC ولا ASS caption. هادوما c'est des extensions تاع كتيبة تكون كاتبها انت بال Word ولا تكسبورتيها في هاد l'extension تجيبها له، ومن بعد هو par la suite يدي الكتيبة هذيك من ال texte تاعك، من ال fichier texte، ويكومباريها مع الهضرة تاعك ويلصقها باش ما تجيش غلطه. هذه هي سمعنا كملنا مع la partie texte، بقات لنا la partie كيما كنتو تشوفوا لهنايا تاع effets تاع stickers، هادو ساهلين، وبقات لنا la partie تاع filtre ajustement اللي هما يهضروا لنا على l'étalonnage. نكملوا خاوتي كيما كنا نحكيو، دوك لحقنا la partie هذه اللي مكتوب فيها stickers. donc stickers هما ملصقات كيما نعرفوهم. donc هنايا عندي plusieurs catégories تاع stickers، نتايا تكليكي لهنا وتخير n'importe stickers راك حابو، زعما je sais pas، زعما نقولوا انت راك حاب هذايا تاع ال pouce قبل الاذان، يجيك pouce هنايا stickers هاوليك، تقدر تكبرو ولا تصغرو من هنايا وديبلاسيه من هنايا، وتقدر دير له une rotation. اصبروا تشوفوا voilà من هذه هاي. وهاد العفايس كاع تلقاهم تاني هنايا. donc عندك تكبرو وتصغرو، position، rotation، alignement، ويزيد يعطي لك تاني animation، تقدر اذان اذان نص ساعة الاخرى. صبر نحي ال son تاع هذه، ولا par exemple نطفو كاع هذه باش نشوفو واش رانا ندير. voilà هاذيك نقدر ندير له animation هكذا خفيفة وناجوتي stickers تاعي. هادو ما قادرين يعاونوا la vidéo تاعك باش تبان شابه، تبان فيها حركة، تبان intéressante. donc هاهم لك les stickers اللي عندنا، par exemple هادية تاع rec، هاي ليك قاعد شاعله هكذايا، ولا هاي ليك دير لها une petite animation. donc هادو هما les stickers صراحة. دوك مقسومين par catégorie. دوك انت تجي لهنايا وتخير stickers اللي حاب على حسب je sais pas ال domaine تاعك. زعما نتايا حبيت دير هديه باش تقول لهم valider، هاي ليك، ومن بعد دير له animation ولا déjà هو à la base راهو animé هذا. وعندنا ال tracking تاني ما نساوهش، هضرنا عليه déjà في la partie اللي قبل هذه. صح هادو هما les stickers خاوتي. نقدروا par la suite ندير لهم animation، ما نهضرش عليها دوكا، كي نلحق la partie animation نهضر لكم عليها. صح واش عندي هنا؟ عندي effets. هادو هما c'est des effets اللي تابليكاو على الفيديو تاعك. franchement ما شفتش vraiment وين تقدر تستعملهم هكذا في عفسه باينة، mais نتيستيوهم لكم باش تكون عندكم فكرة. زعما نقولوا انا السلام عليكم، زعما نخير morceau من la vidéo هنا تاعي نقطعو، voilà نقطع منه morceau صغير عليك split، نقطع هنا نقطع هنا. علاش قطعت؟ باش l'effet ما يتابليكاش على كاع la vidéo، يتابليكا غير على هذاك ال morceau. ونخير l'effet هاوليك نجيبو نحطو فوق ال morceau الوسطاني هاوليك. تحبوا الدورات المجانية l'effet هذاك شغل جاي شغل فلاش. نحوسو effet واحد اخر. Par exemple هذا. الدورات المجانيه. شتو هذا شغل دار glow. المهم c'est des effets، قادر نتايا تكون عندك فكرة وين تحب تستعملهم. هاي effet TV، هاني نجيبو نحطوه. الدورات المجانيه. وكل effet عنده les réglages تاعو كيما كنتو تشوفوا، تقدر دير عليه quelques modifications في les réglages تاعو. صح. واش نقدروا نشوفوا تاني؟ كملنا مع audio، text، stickers، effets، transition شفناها، caption c'est شفناها تاع ال texte حطوها لنا تاني هنايا. عندي filtre و ajustement. donc هادو ما خاوتي filtre، c'est des filtres كيما تاع انستغرام، سناب شات اللي نعرفوهم كاع. تجيب الفلتر تاعك وتحطو، او شتو بلي يتحط من الفوق. هذا العفسة يتحطت من الفوق نسموها في Premiere Pro calque d'effet ولا يعيطوا لها adjustment layer. شغل هذا c'est un calque اللي فيه هدايا تاع l'étalonnage، تسمى l'effet تاع les couleurs. تسمى انت واش دير؟ par exemple نقولوا عجبك هاد l'effet، تجيبو تحطوه هنايا او تابليكا على الفيديو تاعي، وين يخلص يولي ما كاش. انت باش يمشي في la vidéo تاعك طولو، هاي لك طولو هكذايا، وين البلايص تحب ما تحبوش يخدم فيهم قطع قطع هكا من morceau منا و morceau منا وخليها un vide باش ما يطابليكالكش. Voilà، donc هذا هو l'effet. Donc هادو c'est des effets واجدين، نسموهم حنايا preset، paramètres prédéfinis، ولا c'est des LUT، تحطهم تابليكيهم على الفيديو تاعك. Donc واجدين تحطهم directement تابليكيهم. كاين بزاف لي شابين، sont intéressants، تقدر شغل تشفى عليهم على اسماواتهم ولا تقارديهم. ولا عندك la partie ajustement هادي، تكليكي لهنا يجيك adjustment layer سما calque d'effet، وعندك la partie étalonnage. بصح هادي ما نقدرش نهضر لكم عليها خاوتي في هاد la vidéo، parce que هاد la partie étalonnage وحدها تاخذ لنا واحد الساعة vidéo. Donc اذا كنتو حابين نديرها لكم في une vidéo prochaine، ما عليكم غير تقولوها لي dans les commentaires بلي انا حابين نتعلموا l'étalonnage ب CapCut، وندير لكم vidéo détaillée نشرح لكم كاع وشنو هادوما اليوم هنايا: basique، high saturation، luminance، curve. ومن بعد هنايا كاين بزاف les sous-fenêtres لداخل، لازم كل وحده نهضروا عليها، نشرحوها واش معناتها، واش دير، وكيفاش تقدر تحكم فيها، وقتاش تستعملها، وقتاش تيفيتيها. Donc هذيك je préfère خاوتي نهضروا عليها فيديو وحده. Donc هنايا ما حاش نهضروا في هاد la vidéo على l'étalonnage en détail، هضرنا برك بلي اكزيستي وعندنا la partie filtre اللي هما c'est des étalonnages واجدين نقولوا. صح. دوكا العفسة الاخرانية اللي حبيت نهضر عليها ونكمل بها la vidéo تاعي يا خاوتي اللي هي l'animation. L'animation واش معناتها؟ L'animation هي التحريك، تحكم حاجة تحركها، تكبرها، تصغرها، ديرها تروح من la droite، تروح من la gauche، تطلع، تهبط، تدور على روحها. هذا واش معناتها l'animation. Donc par exemple حنا عندنا هاد ال texte، السلام عليكم، هاوليك شوف. السلام. Donc هاد ال texte نقدر نكليكي عليه انا هنايا ونجي لهنايا animation. هادو c'est des animations واجدين خلاص. انا ما حاش نوريكم هادو خاوتي، حنوريكم كيفاش انت تكريي l'animation وحدك. Donc تكليكي على ال texte تاعك، تروح لهنايا texte basique، voilà. Remarquez كي نهبط كاين واحد المعين وهنايا يجيني par exemple هنايا في هاد العفسة تاع couleur. نزيد نهبط شويه، جاني هنايا في opacité، جاني في stroke، تجيك في بزاف عفايس. واش تقدر دير به هذا خاوتي؟ شوف par exemple نجو نستعملوه في couleur. صح، راكو تشوفو بلي ال texte تاعنا la couleur تاعو بيضا. انا واش ندير؟ نروح لل début كاع، نكليكي على هذا المعين. تروماركيو بلي هنايا هاليك جاني معين فوق ال calque تاع ال texte تاعي. نروح la fin هكذا بلا ما نتوشي والو، نبدل la couleur برك، نقولو زعما يولي احمر. هاي شعل المعين وحدو وتكريا لي معين واحد اخر هنايا. Donc كي نعاود نجي نشوف، شوف. السلام عليكم. ال texte يبدا ابيض ومن بعد hop يولي احمر ب l'animation. هنا درنا animation تاع couleur. صح. نزيدو نهبطو نشوفو واش نقدرو نديرو تاني. Par exemple هادي هي opacité. واش نقولو هنايا؟ نقولو في ال début هنا l'opacité تكون zéro ودير لي المعين تاعي او كريا لي معين تاع opacité. كي نروح vers la fin عليك نقولو رجعها 100%. واش يصرا خاوتي؟ تكون ما تبانش. السلام عليكم. وتبدا تبان بالعقل. شوف. السلام عليكم. Voilà. صح، لازم تفهم بلي اي حاجة دخلها داخل logiciel تقدر دير لها animation. Par exemple انا نروح نجيب stickers، voilà، اصبروا تشوفوا، نجيبو كاش stickers basique ما يتحركش، اما هذا follow. Voilà هاولي. واش ندير له انا خوتي؟ نكليكي عليه، نروح stickers. scale. هاي تشوفوا بلي scale باش نكبروا. واش نقول له انايا؟ نقول له مع الاول هنا scale ديرة لي zéro، نشعل تاع l'animation، وهنا ديرة لي par exemple نقولوا هكذا. واش يصرى؟ شوف hop يبدا يكبر. ومن بعد واش تقدر دير انت؟ par exemple راك حاب يريح شويه ومن بعد يعاود يصغر، تجي لهنا، لازم هاد ال point وال point troisième يكونوا identiques، معناتها تجي لهنا هاي ليك وتعاود تكليكي على هادية باش يعاود يتكريا لك un point identique، باش بين هذا وهذا يقعد في la même position تاعو، يجوز الوقت بلا ما تكبر يتبدل scaling. ونجو لهنايا ونعاود نصغر. donc كي نجي نشوف هاي يكبر، يحبس un bon moment، يعاود يصغر. هذه هي l'animation خاوتي تاع scaling. par exemple نتايا نقولو اصبر تشوف، نروحو نجيبو عفسه واحدة اخرى، زعما ايموجي، نجيبو هذا. Donc هاد ليموجي هاوليك انايا حندير له animation تاع position. Donc soit تستعمل هادوما X Y تحرك منا، ولا تجبدو هكا carrément تديه برا هكذا. نشعل الساعة تاعي، نعاود ندخلو لداخل هاي ليك. دقيقة خاوتي غلط. كي نشعل الساعة لازم نافونسي la tête de lecteur باش ندخلو هاي. كي نشوفو هادوكا هاي يكون برا hop ويدخل. ومن بعد la même chose نحكم هاد ال point هاي ليك، درت له contrôle C contrôle V، كوبيتو كوليتو لهنايا، ومن بعد نروح vers la fin ونخرجو هكذا. Donc كي نجي نشوفوها هاي يدخل ويخرج. وهذه تنطبق على كلش خاوتي، quel que soit vidéo وحده اخرى. زعما شوف par exemple انا هنايا اصبروا تشوفوا، نجي نحط فيديو فوق الفيديو تاعي هاي ونكبرها بالعاني هكا، c'est juste باش نفهمو خاوتي. Donc هكذا انا مانيش نبان parce que هاد la vidéo اللي من الفوق. واش نجي ندير؟ ندير animation تاع par exemple opacité، نقول له هاي لك مع الاول تكون zéro opacité، ندير المعين هذاك، نافونسي شوية تزيد. Donc هاي لك تكون تشوفني انا، ومن بعد تبدا تزيد la vidéo deuxième تبان بلا اقل حتى تولي تبان 100%. تسمى اي حاجة خاوتي تجيبوها تقدروا ديروها animation. وهنا كاع واش راك تشوف par exemple les effets هادوما تاع تكبر تصغر تطور تبدل la couleur تبدل le mode de fusion، كاع تقدر دير لهم animation على حسب les idées اللي عندك نتايا. تسمى شغل كاع واش راني نوريك هنا c'est l'outillage، c'est استعمال تاع الادوات خود، ومن بعد انت و les techniques تاعك كيفاش تقدر دير l'animation. سما تقدر تانيمي texte، تانيمي لوغو، تانيمي فيديو فوق فيديو، تانيمي تصويره داخل vidéo، je sais pas. انا كاين بزاف les idées تقدروا تستعملوهم. كاين des animations راهو يبروبوزيهم لنا logiciel وحده ياكو تشوفوهم من هنا، وكاين des animations تكريوهم نتايا على حسب الافكار اللي يكونوا عندك. Donc هذه هي la partie تاع animation خاوتي. Chaque partie راني ريزوميها لكم خاوتي، ما نقدرش ندخل ندقق فيها بال détail parce que الفيديو يخرجوا فيها 7 سوايع ومن بعد ما تقدروش تشوفوها. سما واش راني ندير، راني نتوشي لكم من كل حاجة شوية، ومن بعد اذا عندكم اي سؤال حاجة حبيتو نديطاي لكم فيها تخلوها لي في les commentaires. كي نشوف بلي بزاف ناس راهم يدومونديوها ندير عليها vidéo spécialement. زعما تقول لي راني حاب نتعلم l'étalonnage bien، ندير لك فيديو على l'étalonnage ماشي كاع مشكل. صح في la fin خاوتي نهضروا على l'exportation. Donc باش تيكسبورتي خاوتي c'est très simple، تجي لهنا fichier export، هاي ليك raccourci تاعها contrôle E، كتبوها في الورقة تاع ال raccourci تاعكم خاوتي. ومن بعد نفتح لنا la fenêtre تاع exportation. Donc هنايا يسقسي فيك عادي، قال لك واش حاب تسمي la vidéo تسميها، وينك حاب تكسبورتيها، وين حاب نحطها لك، تكليكي على هذه وتخيل le chemin تاعو. ومن بعد هنا معلومات على الفيديو ام كوشيا، لو كان ديكوشيها واش يصرى يخرج لك غير ال audio، الفيديو ما تجيش. هنايا la résolution شحال حاب résolution. Bon خاوتي كي تكسبورتي عندك ال droit تهبط في la résolution، زعما نتايا درت مونتاج 4K تقدر تكسبورتي full HD، بصح العكس ما ديروهاش خاوتي. ماشي انت فيلميت full HD درت montage full HD وتروح تكسبورتي 4K داير في بالك بلي كي حتكسبورتي حتزيد la qualité، هذه ما كاش منها كاع. Bitrate هذه خاوتي donc ça dépend نتوما، اذا حبيتوها maximum de qualité ديروها higher، اذا نتوما تكونوا مربوطين ب les mégaoctets كيما هنايا par exemple تولوا تنقص هكذا حتى شغل تجيك ال fichier ماشي كبير بزاف. ال codec toujours H264 خاوتي، surtout pour les réseaux sociaux، format MP4 خاوتي toujours. وهنايا اذا كنت راح ت exporter pour انستغرام، تيك توك ولا يوتيوب، ديروها 30 FPS. اذا كنت راح ت exporter pour cinéma، زعما فيديو ليك حاب ديرها في البلازما تاعك ولا، 24 FPS bien sûr. صح، هنايا ال audio ما كاش audio، donc على جات طافيه. لو كان جا عندنا audio تقدر ت cocher ها ولا décocher ها، وتقدر تخير l'extension تاع ال audio، وهنا نخلوها toujours MP3. Check copyright، تسمى دير les copyright تاع تيك توك، حنا تاع CapCut pardon. حنايا ما ن cocher وهاش، ما نسحقوش copyright، وت cliquer لهنايا export. Remarquez كي ن exporter، bon، تاخذ شوية وقت على حساب la taille تاع la vidéo، ومن بعد حت proposer ك directement est-ce que ت poster ها directement من CapCut. دوك نشوفوها كيف كيف خاوتي. Voilà، هكا راهي ت exporter ات. دوك هنا جاتك open folder، تفتح ال dossier اللي راهي فيها la vidéo تاعك directement، ولا proposa لك، قال لك est-ce que تحب ت partager ها sur تيك توك ولا sur يوتيوب. هاي، ومن بعد هنايا c'est des réglages تاع ال partage، سما est-ce que تحطها privé ولا public، كدا صوالح هذوك باينين. انا je préfère نطلعها في تليفون ومن بعد باش ن partager ها خير، ولا ن partager ها من ال PC خير ما ن partager ها من داخل l'application، parce que كي تكون داخل CapCut ولا داخل يوتيوب عندك plus d'options. ما ننصحكمش ت partager و منها. نتوما كي تلحقوا الهديه، كي soit تروح open folder ولا غلقتو simplement منا وخلاص الحكايه. Donc هذه يا خاوتي c'était une vidéo اللي promis لكم نديرها لكم، donc راني درتها لكم، essayé ت كيفاش ما نطولهاش بزاف. عندنا هنايا quelques options بالك ما هضرناش عليهم، كيما هديه تاع باش ن recorder la voix off، هضرنا عليها في ال audio. وهادوما c'est des options تاع la timeline، كيما هنايا تاع الذكير، باش كي تكون زعما شايد حاجة هكايا وتلحق لخوتها، طب indiquer لك بلي لصقت فيها، تقدر تلقاها هكا تلصق. بصح لو كان تكون désactivé هدايا وتجيبها هكذايا، قادر تطلع لك فوق اختها هكذا. C'est des options هادوما قادرين تسحقهم. Donc هاي ليك تاع فيديو تلصق في فيديو، تاع هذه par exemple، شو كي نكون نجوز هكذا راهو يقرا، بصح لو كان نجوز يدي هكا ما يصرا والو. Par contre هذه كي تجوز يدك يقرا. هاي ليك c'est des options تسحقوهم هنا باش zoomer و dézoomer في ال timeline، وهنا باش ترجع la timeline ajuster على حسب l'écran تاعك. هادو هما. Donc de toute façon اذا كاينه حاجة ما هضرتش عليها ولا نسيتها، كيما قلت لكم خاوتي، ما عليكم غير تخلوا لي un commentaire وتخلوا لي واش راكم حابين تزيدوا تعلموا في logiciel هذا CapCut. وهذه هي، لحقنا la fin تاع هاد la vidéo. Voilà خاوتي، لحقنا la fin تاع la vidéo. Donc كانت فيديو طويلة على بالي، اللي لحقوا حتى لهنا نقول لهم برافو عليكم، راكم باينين بلي راكم حابين تعلموا. Donc نقول لكم ان شاء الله تكونوا استفدتوا maximum هاد la vidéo. اذا عندكم اي تساؤل ولا اي حاجة حبيتوا تشوفوها في une prochaine vidéo، خلوها لي في commentaire. اذا ما كنتش abonné، abonner، دير لنا j'aime، خلينا commentaire positif هكذا باش ان شاء الله نعاودوا ندير لكم عفسه اللي راكم حابين نتوما تعلموها. نقول لكم نتلاقاو في une prochaine vidéo ان شاء الله. تهلاو في روحكم، السلام عليكم.